مساء الخير عليكم وصحة رمضانكم، وان شاء الله تجوزوا واحد رمضان متشخشخ بالهنا والستر والمعيشرة والحب والصداقة. هذا واش نتمنى لكم. رايحين نديروا لكم 30 حلقة ما رايحين يجوزوا. إلى عجبوكم يا الزين يا مليح رانا فرحانين، إلا ما عجبوكمش أنا نقول لكم نعطيكم conseil أنايا، ديروا cajou تاع الطوماطيش قدامكم وبداو تاطاكيو ال téléviseur، بصح ما تزابيوش. نموت عليكم. Ah là là, ça marche bien les G-Force. Oui, Fatima. Ah, une cliente. Allez, fais la rentrée, fais la rentrée. Bon, vous voulez divorcer, mais هو علاه شايد فيك؟ C'est que عندك une qualité بالك طيبي مليح. Alors, تعرفي اش ديري؟ حكي شعرك بالثوم، فهمت؟ وديري زيت الزيتون وخلطيها بالكمون باش شعرك يفوح. ايه قدم ليك تعطسوا على بالك تهربوا. وزيدي كل الصباح كولي الثوم والبصل، على بالك هذيك الريحة هذيك عاود طيحوا مع الحد ان شاء الله. OK au revoir madame, bisous bisous. Oui فاطمة. Ah, il y a un client. Bah, fais-le rentrer, ma chérie. Ça marche très bien. Oui خويا. ايوه. اوه مرتك الاولى ما حبش تخرج من الدار. شوف جيبي يماك اعطيها بيت في دارك وحرشها باش تخرج لها قلبها. الا دارت سمانه راهي مليحة. Elle va pas tenir le coup.